سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى احوالكم يكونوا زوينين، وكنرحب بكل وحده بيان سور تزادت معنا في القناه، وكنقول لكم شكرا بزاف على السند ديالكم للناس اللي معايا قبل ولا الناس اللي طافوا جداد. شكرا بزاف على السند ديالكم والدعم ديالكم للقناه ديالي. المهم فيديو اليوم غادي يكون روتين، بما انا كطالبوا لي بالروتينات بزاف. المهم الروتين ديالي انا ماشي من النوع اللي نقول لك الروتين ديالي نهار كله ميناج، نهار كله حكا، نهار هادي. صراحه انا الميناج كنديرو ديما، يعني ماشي داك الشيء ديال الميناج الصعيب، ولكن ديما كتكون عندي شي حاجه طاشات داكسا كنمسحها، اي حاجه عندي معنى داكسا نديرهم في هذا. الا تحطوا لي في لافابو مثلا الليله غدا عاوتاني نديرهم في الماكينه ولا نغسلهم، يعني ما عنديش ديك العرام تشقى بحال هكا. وحتى في الاثاث ما عنديش ديك الاثاث المغربي اللي كيدي الشقه بصح. الكنابيات ديالي وداك الشيء ديال الجلد، يعني كدوزي عليه شيفون مع لا كريم وسي بون هانتي مسحتيه. فوالا المهم غادي نشارك معكم المسائل الاخرين، بحال دابا مثلا من بعد ما ندير لكم هذا المقطع غادي نحط لكم الماكله اللي درتها اليوم الغدا. صافي المهم الروتين ديالي اليوم ديجا شنو درت من نهار فقت. في الصباح جمعت شويه داكشي اللي خاصو يتجمع، كنت كنبدل لي دغال البيت ديالي النعاس صافي، ومن بعد دزت باش نطيب الغدا، وانا غادي نشاركم معكم مور هذا الفيديو هذا. ودابا مع الجوج عندي الغونديفو، ودابا راه الجوج قلا ربع وصلت بكري. المهم عندي الغونديفو مع البنكه ديالي وصافي، وقلت من هانيت ندير لكم الروتين ديالي. وطلبتوا لي بزاف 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 في الفيديو اللي فات اللي حطيت لكم الفيديو ديال الاسئله واجوبه. سمحوا لي البنات الفيديو كان طويله بزاف، كانت فيها ساعه، ولكن والله العلي العظيم ما جاوبت على البنات اخرين. فريمون ما قريتش بزاف د الميساجات في انستغرام خليتهم، والاغلبيه في اليوتيوب قريت غير جوج وقيله، ومن بعد ما درتهمش. مي كنوعدكم غادي ندير لكم فيديو ان شاء الله، ونقول الاسئله ديال هذوك الاخرين اللي كانوا كتبوا لي، باش هكا ما يمشيوش هباء منثورا. غادي ندير لكم ان شاء الله فيديو. كنقول لكم شكرا بزاف حيت عجبكم الفيديو، خصوصا عجبكم المكياج ديالي ولوتا ديالي. وهذا بالنسبه لشعري في هاد الايامات كندير بحال هكا، حيت فريمون كنطلع لي في راسي هو مطلق، وكنلقى نهار اللي كيعجبني الماكيه ولا كتكون عندي الكانه نماكيي العينين مزيان كيعجبني نجمعو، باسكو كيبين الملامح د الوجه اكثر. ملي كتكوني طالقه شعرك ودايره شي ماكياج اللي هو فوق في العينين كتبان ديك الشيء يعني فوق، ولكن ملي كتجمعيه لا كيبان فراق. توت فاسو كاينه الشميشه زوينه اليوم، ولكن في هاد الجهه فين راني كاين فيها واحد الريح، ما عرفتش واش كتسمعوا له في الميكرو ولا لا، مي فريمون كاين واحد الريح. صافي شنو بغيت نقول لكم. واليوم غادي نشارككم ديك المكياج اللي عجبكم بزاف، اللي هو ماشي هادشي دابا اللي دايره. دابا انا يلا دايره الفوندوطه ديالي خفيفه وحاطه لو ميم روج ليف، ولكن المكياج ديال عيني صراحه البارح ما غسلتوش، نعست معطله، الوغ ما درتش الديماكيو ديالي، واخا نورمالمون اكره حاجه عندي هي النعس بالمكياج في عيني. مي فريمون ما حسيتش براسي حتى تحت كاو، نعست حتى شي جوج ولا ثلاثه ما عقلتش. مي تحت كاو ما كنتش دايرها اكسبري باش نعس، ونعست. فوالا البنات المهم باش ما نكثرش عليكم بلا بلا نمشي ندوز الغونديفو ديالي نسالي شغالاتي صافي، وغادي نرجع معكم للدار ندير لكم نكمل لكم لو روتين. دابا نخليكم مع المقطع ديال الماكله اللي درت. كيف كتعرفوني انا خفيف وظريف وديك شي زوين، الو غادي نخليكم ولا علاش لا. صافي وداك الساعه جلسوا معايا في تتمه الفيديو. المهم الروتين راكم عارفين، وحتى مراد راه تقدا قبيله شي حاجات وهذا. المهم راه بارطاجاه معكم، غادي تشوفوه في نفس المومون مني غادي نصور لكم الماكله. صافي شنو بقى لي ندير؟ صافي مني نرجع للدار ان شاء الله ندير لكم التوتوريال ديال ديك المكياج اللي بغيتوه بزاف، وتشوفوا معايا لو غيس ديال لا جورني. المهم كنهضر بزاف، ما عرفتش كنقول ولا كنخرج في الهضره، كندخل وكنخرج في الهضره، ولكن اللي بغيت نقول لكم المهم انا قلتها لكم، كنتمنى نكون قلتها لكم. المهم نشوف في المونتاج لقيت راسي كنخربق غادي نقطع. يلا حبيبات ديالي، المهم انا غادي نمشي لابونك وغادي نشوفكم من بعد. البنات دابا غادي نوجد معكم لوبلي اولا القمح كي غنقول لكم. المهم هذا تكونوا كتعرفوا، المهم هذا كيجي زوين في الماكله البنات، الصراحه غزال وفيه بزاف الفوائد. المهم انا كيعجبني بزاف والصراحه غزيول. المهم غادي نوجدو ندير معاه بحال لاصوص، بحال ديك لو تيب ديال لاصوص بولونيز. ما ديوش على لي بانتوفل ديالي هنايا باسكو فريمون عندي الحويجات اللي كيتنشروا حدا الشوفاج، والبانتوفات ديالي غسلتهم صبنتهم وما عنديش فين نشفهم مع داكشي عامر، حطيتهم هنا على البار. المهم ما ديوش عليه. صافي قلت لكم فوالا نعمل له بلي، وغادي ندير معاه شويه د الخضره وقيله البوارون ماتيشان، نزيد الخيزون، ندير شويه شامبينيون، قزبر معدنوس، غادي نديرهم في المقله. وهنايا في هذه مادام بدا يغلي لي ودرت فيه شويه د الملحه، غادي نحط فيه القمح ديالي بحال هكا. لو بلي ما عرفتوش واش قمح ولا، المهم راه قمح وي حنا كنقولوا له
يمندي بالريفيه اي كيشوط. المهم القمح انا حطيته عنده 10 دقائق غادي يكون طايب، وانا غادي ندوز داك الساعه غادي نقطع البصله الاول وهذا. المهم غادي نشرح لكم كلشي بالتفصيل، مي خاصني نقطعهم من الاول ونرجع معكم للمقله. البنات انا رجعت معكم. المهم اليوم غادي نحضر انا للدار لوبلي بلا صوص طوماط بولونيز. المهم ماشي بطريقه البولونيز نيشان على حقه وطريقه، مي واحد لاصوص اللي كتجي زويونه. المهم لوبلي هو هذا القمح اللي بلا جلده. المهم هكا كي كيتباع سا ديبو لا مارك اللي غادي تشريو. فوالا زوين، فيه فوائد زوينه والصحه وكلشي، وزوين في بلاصه. سوا ديروا الروز، سوا ديروا سباغيتي، سوا ديروا لوبلي. المهم اللي بغيتو، انا عندي لوبلي ندير لوبلي. المهم غادي نحتاج هايد خنيشه منه هايكا كتجي ل4 الناس نورمالمون اللي كياكلوا شويه، ولكن الا كنتو يعني جوج وكالين ديروها هكا ل3 الناس ولا جوج. عندي هنايا جوج مطيشات ونص ديال محكوكين، يعني نقولوا انا مطيشات ديالي صغارين. سام سيل تو بلي المطيشات ديالي صغارين، يعني نقولوا عندي هنا 3 المطيشات صغارين وانتم ديروا جوج كبار. وعندي هنا واحد شي شويه ديال الشامبينيون كنبقى لي غادي يضيع لي، وقلت نحكو حتى هو صغيور. وعندي هنايا جوج خيزويات، جوج جزرات حكيتهم حتى هما بحال هكا صافي. ودابا غادي ودرت هنايا في المقله شويه زيت الزيتون، ولحت فوقها البصله. غادي نزيد عليها فص واحد من الثومه، اللي ما كتبغيش الثومه ما تزيدهاش. صافي. المهم غادي نخليها تشحر مزيان مع بعضياتها. داك الساعه غادي نزيد عليها الكفته. المهم الكفته راني كنديكونجليها، غادي نزيد عليها شويه ديال الكفته وصافي. عاد داك الساعه نزيد عليها هذا الشيء. وبالنسبه شنو كنحتاج، زيت الزيتون ديجا درتها. غادي نحتاج البازيليك يابس بحال هكا، غنحتاج البصار، ونحتاج شويه ديال هاد المطيشه هذه، شويه معلقه ولا 2 معالق باش دير لي لا كولور. وغادي نحتاج القزبر ومعدنوس والملحه بيان سور. صافي هادشي اللي غادي نحتاج فيها. بغيتو تزيدوا شي حاجه اخرى تقدروا تزيدوها، كل واحد على حسب الذوق العطريه اللي كيبغي. انا كيعجبني هاد لي صوص يكونوا عادي سامبل ويكونوا بالمذاق ديالهم كيجيو زوينين. صافي البنات غادي نزيد غير فسم الثومه كيف قلت لكم، كتجي بنينه الثومه، كتجي زوينه وغزاله. صافي هذا ما كان. دابا شاده التليفون وكنحرك، شوفوا كي كنحرك. المهم نشوفكم من بعد. ولا البنات من بعد ما تحرات لي البصله والثومه انا زدت عليها الكفته، ولكن قبل ما تيبز لكم الكفته يعني طيب خاصكم تبقاو تفرفتوها هكا صغيره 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 باش تخلطوها مع ديك البصله وكلشي، باش تكون يعني بحال اللي نقول لكم بحال طحنطوها، يعني ما تكونش دايره كوايرات كبارين، تجي مفرته مزيان ومخدومه مزيان. هذا مكان. صافي غادي نخليها مع البصله شويه، غادي نحركها اكثر، نخليها مع البصله حتى نزيد عليها داك الساعه هذا الشيء، يعني قبل ما يدخلها الطياب زعما غير شويه نلقاها تشحرات شويه. وغادي نزيد عليها هاد الخضره هذه اللي طحنت صافي، ونخليها مع بعضياتهم يتشحروا ونزيد عليهم شويه ديال هاد لاصوص طوماط وصافي. من بعد لاصوص طوماط الا لقيت خاصها المرقه شويه غادي نزيد عليها شويه د المرقه، الا لقيت ما خاصهاش صافي راه هذاك الشيء وصافي غادي يكون هذيك فاش غتطيب. المهم راكم معايا غادي نوريكم المراحل، الا قدر بيد وحده غادي نوري لكم مراحلكم. فوالا البنات من بعد ما زدت عليها الخضره ديالي كيف كتشوفوا راه بدات تطلق الماء، البصله والخضره وهذه وحركتها بحال هيدا. دابا غادي نزيد عليها البازيليك واحد هكاك، واحد المقدار ديال معلقه صغيره فوالا بحال هكا، ونزيد البزار ونزيد حتى الملحه وصافي ونخلط. والقزبر معدنوس انا كنديرهم البنات حتى الاخر كيبقى اللذه ديالهم زوينه. تقدروا ديروا شويه دابا وشويه من بعد. ولا شويه ديال الملحه صافي وتخلطوا. المهم ما تديوش على التصويره البنات حيت شاده بيدي فيه ميشعل الكاميرا بلوس باقي بلوس خاصني ندير فيت في. الو فوالا صافي نخلط بحال هكا، نسد عليها حتى يدخلها الطياب شويه على عين، حتى زعما الخضره نحس بها دبالت كلها ماشي دبلات، يعني الخضره خليوها شويه يكون اللون ديالها شاد في راسها، ما تكونش دبلات حتى لديك الدرجه انها صافي تلفات مع الكفته وكل شيء. عاد داك الساعه نزيد عليها القزبر معدنوس باش يطلق فيه الريحه ديالهم حتى الاخر. كنت نسيت ما قلت لكمش خاصني نزيد هاد المطيشه، كنت على ننساها. غادي نزيد واحد المقدار صغير بحال هكا،
غير لا كولور وصافي. قلت لكم بحال 2 معالق كبارين هكا ديال 2 معالق كبار ديال هاد لاصوص هادي. فوالا مراد لقيتوه جابوها شي بروموسيونات زوينين. المهم انا ندوزو لكم، هو لا يشرح لكم باسكو هو اللي مشى للكارفور. المهم انا ندوزو لكم، غادي نسالي هيدا دابا نسد عليها وصافي. في الاخر البنات غادي نزيد القزبور معدنوس والماكله ديالكم راها واجده. نصور لكم غير منين نعمر في الطبسيل وصافي. كنعمر له بلي بحال ديك الشكل تاع لي بات اللي درت لكم ديك النهار بالكروفيت. كنعمر له بلي الاول وكنحط عليه هاد لاصوص وكنزوق بشي بازيليك ولا بشي ورقه ديال المعدنوس ولا صافي. هذا ما كان البنات. والغدا ديالي راه طاب سالا. دابا راه غنخليها شويه هنايا طيب وسيبون. Bonjour tout le monde, c'est Mourad. Pendant que Hanan a fait à manger, je voulais juste vous montrer une promotion incroyable qui est en ce moment à Carrefour Market. Pour ceux qui ont un Carrefour Market à côté de chez eux, à partir d'aujourd'hui et jusqu'à demain, non jusqu'à après-demain, donc jusqu'à dimanche, parce que les Carrefour Market ils ouvrent le dimanche matin aussi. En fait, si vous prenez, en fait déjà, si vous achetez 25 € dans le rayon chocolat, vous avez 8 € de réduction. Et si on cumule ça avec la promotion sur ces paquets-là en fait de Ferrero Collection, il y a 50% qui est remboursé dans la carte fidélité. Ça veut dire qu'au lieu de 11 €, il y a 5,50 € qui est remboursé dans la carte fidélité. Et si on cumule ça avec la promotion que je vous ai dit juste avant, vous prenez 5 paquets, donc vous allez payer 55 €. 55 €, sauf qu'il y a encore une autre réduction accumulée. C'est à partir de 50 € en ce moment à Carrefour Market, vous avez 5 € de remboursé. Ça, faut imprimer quelque chose à la maison. Je vous le mets en lien dans la description. Faut imprimer un papier. Vous avez 5 €, donc déjà vous allez payer 50 € au lieu de 55. Vous allez payer 50 € et dans la carte fidélité, ils vont vous mettre la moitié de 55, c'est-à-dire ils vont vous mettre 27,50 €. Plus, vous allez avoir un bon d'achat de 16 €. Donc en gros, c'est comme si on vous remboursait 43,50 €. Donc en gros, c'est comme si vous prenez les 5 paquets là, de Ferrero Collection, 1, 2, 3, 4, 5. 5 paquets pour 6,50 €. Voilà. Voilà, pour ceux qui ont l'habitude d'utiliser la carte fidélité et tout ça, c'est bien. Après, vous pouvez faire les courses avec si vous avez l'habitude de faire les courses à Carrefour. Donc voilà, c'est parfait. 5 paquets pour 6,50 €. Je vous mets dans la description ce qu'il faut. البنات لاصوص ديالي هي صافي انا وجدات. انا هكا هي هذه بوغ موا. نتوما الا بغيتو ديروها ليكيد كتار ولا انا كتعجبني بحال هكا. والخضره كيف كتشوفوا طايبه الفوار. الخضره كيف كتشوفوا طايبه ولكن ماشي مهريه، يعني اللون باقي كاين. القزبور ومعدنوس باقي كيبان لكم طري باسكو يلاه درتو هكا حسد. صافي دابا غادي نبدا نعمر في الطبيصلات وغادي نمشي نوجد راسي، حيت ما غاديش تشوفوا هذا الفيديو حتى يكون من بعد ما نمشي للبنكه عاد نبوست لكم هذا الفيديو. مي نورمالمون راه خاصني نوجد راسي باش نمشي للبنكه، عندي الغونديفو مع الجوج. يلا هو البنات. المهم غادي نصور لكم غير الطبق ديجا كيف داير من بعد سيبو. فوالا البنات الطبق ديالي ديال لوبلي مع بولونياز صراحه زوين بزاف وكيجي حتى في المنظر ديالو زويون وخفيف وصحي. المهم كنتمنى تجربوها هكا باش يعني عارفه بلي ديما ملي كنديروا بولونيز كنديروها مع سباغيتي، ولكن بيان سور بولونيز ماشي هي هذه الطريقه. انا درت شويه د الخضره وميم طون كتجي في المذاق زوينه بحال علين بولونيز. مي فوالا توت فاسون كيجي زويون. المهم كنتمنى الوصفه تعجبكم. ويلا البنات كنقول لكم بوسه كبيره، خليكم معايا في تتمه هذا الفيديو. بيزو البنات، سلام. انا رجعت معكم. المهم دابا راه الليل معايا حماتي كتصايب المحنشه. المهم راه كنت كتسجل لكم وفي نفس الوقت سالات معكم شويه وقلت لا انا نسجل هادشي اللي كندير. كنت بديت صراحه كنعمل لي شوسون ماشي لي شوسون لي كرواسون وي لي كرواسون ملحين يعني صغيطوطنين، وبغيت ندير وحدين في الصباح كيف شاركت معكم في الغدا. عملت له بلي مع البولونيز ونفس لاصوص تاع البولونيز اللي بقات لي. الوغ استعملتها في هاد باش ما نضيعهاش، استعملتها في هاد لي كرواسون. اوبليغي وني لا ونيتي داك صار الكفته والبصله وخيزويه وتومه. خيزويه كاروطه، حيت قالتي الكاروطه وانا وليت كاروطه صافي. وهادشي اللي كاين وكنعمرهم بهم. وحاجه اخرى اللي غنشارك معكم هي هذيك ديال الطون، هي اللي باقي غادي نديرها. الوغ غادي نزومي لكم على يدي. كنحضر غير لانيفرسير شويه ديال المملحات. غادي ندير غير لي بيتزا لي ميني بيتزا وغادي ندير هاد لي كرواسون هادو وتبارك الله بركه مع الغدا. وديك الساعه نوجد كيلكو تروك
غادي تشوفوا معايا كلشي من بعد غدا ان شاء الله. صافي البنات، المهم غادي نزومي لكم على يديا، ما ديوش على المسائل الروينه هنايا، مي غادي نزومي لكم على كيف كنصايبهم انا. فوالا غادي نخليكم تشوفوا، كنتمنى يبان لكم شويه نزومي كثر. فوالا كيكون خديت لاباط فويتي انا من كارفور، خديت لا مارك زوينه ديال هادي، دايرين فيها واحد البروموسيون واقيلا كتاخدي جوج وكيعطيوك وحده غراتوي جو كخوا. وي لو دودو واحد لو ان غراتوي ديال هاد ايرتا. المهم زوينه هاد لاباط اي بي اس وفيها العجينه زوينه وكتخرجهم زوينين. الوغ فوالا الحجم ديالهم والشكل ديالهم كيجيو زوينين، كيجيو صغارين، ولكن نتوما كتحكموا في الحجم البنات. نرجع الكاميرا هكا، نتوما كتحكموا في الحجم. بغيتوهم كبار كتخليو هادي كبيره كتقسموهاش على جوج، اولا كتقسموها شويه اكثر وهكاك. انا بغيتهم هكا في هذا الحجم هذا، لو قطعتهم صغيورين بزاف. هنايا في هاد لاصوص هادي شوفوا غير لا غوسيت ديالي ديال الغدا اللي درت مع لوبني، غادي تعرفوا لا غوسيت شنو فيها، اولا صايبوها نتوما غير بشويه د المطيشه، شويه ديال الكفته، شويه د خيزو، شويه د القرعه الخضراء الا عندكم. انا ما عنديش القرعه الخضراء هنا، القرعه الخضراء كتجي زوينه. المهم الاخر لا غوسيت ديال الكفته وصافي. باش ديروها نحط شويه هنايا، ناخذ معاها الفرماج شويه اللي كتخليو لي سبايس، كتلونو تاخدي من هنا تصايبيه بحال هكا، وانتي كتصايبيه هنايا، يعني كديري له بلاصه بحال هكا، توركي شويه او كتمشي بحال هكا سامبل ساهلين. او كتجي هنايا في هاد الجنيبات هادو كتلوي بحال هكا وكديري لها ديك لي فورم هنايا غير باش تزينو ما يخرجلكش لاصوص وصافي.
البنات المهم انا ساليت هادو ديالي د الكفته، بقات لي شويه د الكفته. المهم غادي نخليها من بعد. خرجت لي 16 الحبه ولا 17 الحبه صغار، واحد لاطاك. دابا غادي ندوز نخدم الاخرى واللي غادي نخدمها بالطون. غادي نوري لكم شنو غادي ندير فيها. غادي ندير نحتاج واحد البول بحال هكا. صراحه انا درت هذا الزيتون هذا ديال حماتي، هي اللي صايباتو هذا الكحل هذا، قطعتوه هو شويه مر، ماشي ديك الزيتون الكحل فوالا الزيتون د فرنسا فوالا. هي خلاتها شويه مر كتاكل مع زيت الزيتون صباح، وهذا الشيء زوين كيجي. الوغ انا درت غير شويه منه، يمكن ما يجيش زوين في لي شوسون ما نعرف، مي جو كخوا غادي نقص منه باسكو مر بزاف على حساب الدراري وهذا ما عرفتش. نقص منه، نتوما ديروا داكشي اللي غادي ديروا. وغادي نضيف عليه بواطه ديال اتون ديال الطون. ديروا الطون ديال ناتور ولا الطون صبارو نحيد هذا طون بالزيت ولا طون بالزيت ولا طون د الماء ولا ناتور كي كيقولوا له صافي. فوالا وحركوه مع 3 الفرماجات وشويه د الزيتون كيف قلت لكم، وواحد البصله بحال هكا مقطعه صغيره عليه غير رقيقه، غير يسيوها. كنسيت ما قطعتهاش في الاول وكان ربحت الوقت. قلت لكم البنات زدت بواطه واحده ديال اتون باسكو انا غادي ندير غير شويه وقيله ما عرفتش. المهم نشوف، وعندي بواطه اخرى كنت حليتها غادي نزيدها. المهم على حسب نشوف عيني ميزانيه، وبقات لي نص د البصله، خليت نص د البصله وندير 3 د لافاشكيريات عليها. عندي هنا الزيتون اتون وبصله مقطعه رقيقه، ونزيد 3 د لافاشكيري. هادو غادي يكونوا دي لاخر كرواسون بلاخر كرواسون بالفرomاج، كيجيو بنانين والله وملاحات هكا خفافين. ما تديوش على ضفاري البنات باقي صايبهم. ايوا صافي والله العظيم كنحملش نبقى بنص ضفر مسبوق ونص لا. صافي نخلطو قبل الكوزينه لا بد ضروري، على داكشي كل مره كنبدلو. نزيد له غير شويه ديال، الا بغيتو تبنوه نزيد له غير شويه ديال الزيت ديال الطون. هوب سي بون. المهم غادي ناخذ لاباط عرفتو راه معطل الحال البنات، ما تديوش على التصوير ديالي اليوم. غادي ندير لكم غير دغيا باسكو اصلا ما فيه شي حاجه كومبليكي. فوالا كنطلقوا لاباط بحال هكا، تاخدي واحد الموس وتشدي بحال اللي كتقطعي واحد الكاطو، تشدي النص في النص هكا تقطعي ودوزي عاوتاني تقطعي النص، بزاف الشعريه تمشي هنا تقطعي في النص، تجي عاوتاني هنا النص، وانتي ماشيه هكا كتقطعي حتى ديري دي بتي مورسون اللي كيف بغيتي انتي. انا كل وحده فيهم نقسمها بحال هكا. صافي البنات من بعد ما قطعتها كيف كتشوفوا انا بغيتها يجيو في نفس الحجم، ما يجيش واحد الفرق كبير بين الاخرين. صافي غادي نبدا نعمر كيف شفتوا الخليط ديال الطون مع البصله الزيتون والفرماج. قص الزيتون بارك يعني ستير هي نورمالمون ماشي هذا هو الزيتون، نورمالمون قاوله بارك هذا شتو زيتون اخر، ولكن هذا حار داير مر شويه. جيتي كما قص لا قصه داكوح ولكن كسر الزيت يعني ما درتوش كامل. فوالا كتقلبوا عاوتاني كيف وريت لكم قبيله هكا. راه ساهلين زعما هادشي اللي كنقول لكم دابا، الا البنت الا ما كانتش تعرف ديرهم اما هما راه ساهل. هادو لي كرواسو ديال العكز لي كرواسو ديال العكز هنا فين كتحرف هنا في هاد الجهه هادي باش ديري لها ديك لي فورم انك تعوجي لها هنا شويه. بعض المرات يصدقولك شويه، مره ما يصدقولكش. المهم ملي كيطيبوا راه كيجيو غير اللي تدوريها خصك تزيري كيتنفخوا. يدك حنان. ها ملي تبقى تدوري كرواسون هي كتزيري زيري شويه يدك. لا ثاني ضروري، ولكن جوست ملي كتجي تقلبي لها واحد اللعيبه هنا كنزوقوا لهاد الكرش
والله كنجيو نزوقو كنبقاو كحشه كنبقاو نزوقو ملي كنجيو ناكلوهم كناكلوهم في الدقيقه دقيقه واحده فوالا زبك ومزيان بعدا كيتكالو ولا عاوتاني وما كيتصبطوش راه صابطه والله العظيم الا ما كلاهم حد يبقى فيك الحال درتي تما راه شي حاجه اللي درتو ماشي مزيان كيكونوا كلاو حاجات اخرين كيشبعوا دغيا بصح انا في هاد الايامات وليت نشبع دغيا الحمد لله. كتجي الوقت الانسان ما كتكونش عنده القلب الماكله بصح نيت يا ريت تبقى لي بزاف باش نضعف نيت واحد الكيلو يطلب الصحه ديالو بالصحه بيان سور ماشي زعما. المهم البنات غادي نبقى هكا حتى نسالي وغادي ندوز لكم الكاميرا دابا لحماتي هي نيت باش تكمل معاكم داك الساعه حتى تسالي. المهم حتى تسالي داكشي ديالها. المهم دابا غادي نبقى هكا حتى نسالي ديك اللي عندي هنايا ونسالي لاباط ديالي. باقي عندي وحده هنا حتى الا بقى لي شويه من هادشي ولا من ديك الكفته نزيدهم من هادو وصافي. البنات هذه هي لا غوسيت ساهله ماهله لا غوسيت فرونسي جو كرو هذه اللي كنت عرفتها شحال. هذه الا بغيتو تزيدوا شويه د الملحه وشويه د البزار لكم الاختيار. انا ما زدت فيها والو حيت فيها لا ماشكيري كيعجبني المذاق ديال البصله هكاك طريه. الزيتون حتى هو يطلق فيها المروريه ديالو واتون فيه المذاق ديالو غزال. الو ما كنكتفي بهذا الشيء. وفي لي شوصو من بعد حاجه وحده اللي غادي ديروها انا اللي ما غاديش نديرها دابا نديرها غدا في الصباح ان شاء الله. صفر البيضه باش دهني بيه لي شوصو من الفوق باش تخليهم الفران على 180 درجه ولا كويسون هكا قولي من 15 دقيقه 20 دقيقه على حسب الفران ديالك انت كتشوفي حتى كيحمروا من الفوق صافي. وكتحيدي انا كندير من الفوق ومن التحت وكنخليهم في الوسط نشوفهم حماروا كنحيدهم صافي. البنات هذا ما كان وما بقى لي نقول لكم شكرا على مشاهده الفيديو من الاول حتى الاخر ونطلع لكم لا فيديو بحال هكا ونقول لكم شكرا بزاف على مشاهده الفيديو. كنتمنى المهم يعجب لكم الوصفه اللي هادي والغدا اللي حطيت لكم قبيله. وكنتمنى تزوروا الفيديو ديال خالتي غادي تحط لكم المحنشه وقيله غادي تحطها ملي غادي تشوفوا هذا الفيديو تشوفوه غدا ان شاء الله في لانيفرسير وهي غادي تكون حطاتو لكم غدا ان شاء الله جو كخوا المحنشه يجوز الشهر. المهم راه غادي تحط شي حاجه ما تنساوش تمشيو تزوروا القناه ديالها. هذاك ديال لانيفرسير فوالا كاين واحد الكاطو دارتو لانيفرسير ديال ساموسي الكاطو وشنو كاين اخر وقيله. المهم كاينين حويجات ما تنساوش تزوروا القناه ديالها غادي تلقاوها عندي في صندوق الوصف. وصافي البنات راني عييت وكنهضر بشويه فشلانه. لو كنقول لكم الساعه غادي فريمون غادي تشوكاو باسكو جلسنا في اللايف ديجا درنا اللايف معكم اليوم راه الجمعه وجلسنا فيه حتى ل 12 ولا ما عرفت. بقينا عاوتاني جالسين مقصرين كنضحكوا وغنضنا الكوزينه كانت الوحده فريمون كانت الوحده وشي حاجه. لوغ دابا راه غادي تكون شي جوج ولا ثلاثه ما نعرف ما بغيتش نشوف ما بغيتش نعلي العين ما تكونش ثلاثه. ها هي انا ايوا راه ثلاثه قل ربع سبحان الله. ايوا سبحان الله فوالا ثلاثه قل ربع. المهم انا غادي نسالي هادشي والله العظيم نسالي هادشي. انا غدا ان شاء الله نوض بكري غادي ندير لي ميني بيتزا. الا صورت لكم راه غادي نصور لكم تتفاصيل غدا نصور لكم ونصور لكم اللوك ديال الماكياج اللي كيستناو بزاف منكم. ديك اللوك اللي درت اخر مره في الفيديو اللوك ديال الماكياج ما بغيتش نديرو لكم اليوم باسكو غادي نديرو نحيدو هذا وهذا. قلت غدا ان شاء الله نديرو في العراض قلت لكم عييت خاصني نعس نديرو في لانيفرسير وغادي نصوروا لكم من هانيت. ويلا حبيبات ديالي شكرا بزاف على مشاهده الفيديو وما تنساوش كنبغيكم بزاف بوسه كبيره. سلامه.